oil leak everywhere. Everywhere. Oil, where? When leak oil? Short. Short. And the connect. This crankshaft. Crankshaft sensor. Oil leak everywhere. Change coil, every coil. 1, 2, 3, 4, 8 coil. Again, back misfire. Change spark plug. Again, misfire. I think wire, crankshaft sensor, short. Because oil. Now clean crankshaft position sensor. Okay, and the clean here. انا هبدا فيها الصباح، هخلص دي، عمر يكون خلص هناك، داك يكون جاهز، هبدا فيها الصبح طوالي. بس خبر عشان هذا انا كلمته قلت له اي شيء اصلي، قلت له اي حاجه ما اصليه برجعها طوالي. تاكدت من الاغراض الاصليه؟ هو ما جابها، هو قال لي اصلي، انا قلت له عايز ورث اصلي، بعد ما يجيب اي حاجه ما اصليه برجعها. انا حافظها. الفاتوره موجوده. انا حافظها لانه بشتغل في الكوري لي وقت طويل، فهمت كيف؟ نعرف القطع الغيار الاصليه من التجاريه. فهمت كيف؟ التقليد. حاجه مش اصليه برجعها طوالي. بعدين يعني لو في شيء يعني مثلا قال ما في منه اصلي ولا حاجه كوري او كذا برجع لك بوريك. تمام؟ بمشي ما تخاف، السياره في عيوننا.